السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في نهار جديد وفيديو جديد ومحل جديد. كيف كتشوفوا هذا الانستغرام ديال كادو هوم، محل راقي في شارع القدس. خليت لكم الانستغرام ديالهم باش تدخلوا تابونوا عندهم، تشوفوا les photos وتكومونديو. ودابا غادي نديروا جولة شاملة وتشوفوا المنتجات اللي عندهم. عندهم منتجات رائعة بزاف بزاف، عندهم العطور الأصلية الحقيقية والراقية، عندهم العود، عندهم المسك، عندهم بزاف الأشياء اللي غادي تعجبكم وتقدروا تقدموها هدايا الأحباب ديالكم، الأصدقاء ديالكم، وهدايا اللي ما غاديش تحشم بكم. عندهم كلشي منتجات أصلية مستوردة، وكاين شي حاجة يعني محلية ولكن ال qualité ديالها رائعة، التعامل ديالهم رائع بزاف، ناس راقيين. كيف كتشوفوا المنتجات كلها classe بزاف، هاد المبخره بالايد اللي كنهزو بها، البخور، هادو منتجات ديال ابراهيم القريشي، المسك اللي كلشي كيسول عليه. هادو ثلاثة الانواع موجودين عندهم، يعني تقدروا تمشيو تشوفوهم وتختاروا اللي عجبكم. اثمنه جد مناسبة، وغادي تشوفوا الجولة اللي غندير لكم غتعجبكم بزاف بزاف. غير تبعوا الفيديو حتى الاخير. خليت لكم ال contact ديالهم، غنكتب لكم l'adresse، وفي الانستغرام غتقدروا تواصلوا معاهم، لان في هذا المحل محل شامل، فعلا شامل، لانه فيه جميع انواع الهدايا. كيف قلت لكم عندهم العطور، عندهم المسك، عندهم كلشي الانواع ديال الروائح الاصلية حقيقية ماشي المزورة، واللي فعلا الريحة ديالها كتبقى وما كتحيدش من الحوايج، وتقدروا تعطيوها هديه ما تحشمش بكم. وفي نفس الوقت عندهم هدايا اخرى من ديكورات، من مصاحف، من سجادات، جميع انواع الهدايا. يعني الا دخلتوا غتحيروا الصراحة، غتحيروا، غير سيروا ما غتندموش وغتفكروني. كيف قلت لكم هادو الانواع ديال العطور، كل حاجة بالسميه ديالها وتقدروا تقلبوا عليها، راه الاثمنه اللي عندهم ما غتلقاوهمش في بلاصة اخرى. عندهم ال site ديالهم راه خليته لكم حتى هو في البداية، وغنخليه لكم في صندوق الوصف. دخلوا لل site، دخلوا للانستغرام. هذا البارفان ديال حريم السلطان، راكم عارفين كي داير ال qualité ديالو، شي حاجة top. الا عطيتوها للوالده ديالكم غتبقى تدعي معكم الصباح وعشية. صراحة ما كنبالغش، وانما شفت على عينيا، وانتم خاصكم تمشيو sur place وتشوفوا على عينيكم وتلمسوا بايديكم، وكذلك غتشوفوا الهدايا اللي كاينين. خليكم حتى لاخر الفيديو باش تشوفوا الهدايا الراقية اللي كاينه والاصليه، ما تصابيوش، خليكم معنا. وهنا كيف كتشوفوا البنات عندهم العود ديال السلطان، يعني عود حقيقي. عندهم كذلك des packs اللي كيتعطاو cadeau، ولا كتقدري تاخديهم من راسك. pack يكون فيه شامل، فيه كلشي، وواحد ال pack اللي كلشي كيقلب عليه غادي تشوفوه معنا في وسط الفيديو. هما جوج الانواع، pack ديال حريم السلطان، وما ادراك ما حريم السلطان، رائع بزاف بزاف، qualité top. وكذلك عندهم مسك الطهاره، وهذا مسك الطهارة الشامل فيه كل شيء، غادي يعجبكم بزاف. الثمن ديالو جد مناسب، الا عطيتوه cadeau غادي تعطيوه براسكم مرفوع، لانه فعلا زوين بزاف و cadeau هماوي كيف كنقولوا حنايا، شي حاجة اللي هماويه وبقيمتها وثمنها فيها، فما تندموش الا مشيتو، غادي تفرحوا بزاف. وهنايا غادي نبداو les cadeaux من نوع اخر اللي هما المصاحف، مصاحف رائعة، وكذلك des plateaux فيهم هاد القريعات، فيهم المسك، فيهم الزهر، فيهم السرغينه، فيهم العود، فيهم المسكه الحره، كل pack واشنو فيه. عاد فيهم المرشه ديال الزهر، كل pack او كل بلاطو فيه نوع او فيه موديلات، فكتختلف الموديلات. لذلك قلت لكم سيروا sur place وشوفوا ال qualité ديال العود زوينه، الخشب اللي مصوبين منه هادوك les box خشب رائع، المرايات، كلشي عندهم تبارك الله متول، وكلشي عندهم زوين. هاد البلاطو ديال المريشات بالمبخره ديالهم، صراحة داكشي كيحير وكيبقى تحت الطلب ديالكم. الا بغيتو تبدلوا شي حاجه، تموديفيو شي حاجة اللي عجباتكم، كيقدروا يديروها لكم. كذلك هاد les box اللي كتكون فيهم فوق مكتوبة شي حاجة او الايه اللي بغيتو. هنا المصحف الكريم والمبخره والمرشه والتسبيح، يعني box زوين كيتعطى للوالدين، كيتعطى للاهل، كيتعطى بزاف الناس اللي بغيتو تعطيهم قيمتهم، تعطيهم شي حاجة اللي كل ما استعملوها غيتفكروكم. يعني ال cadeau خاص يتعطى شي حاجة اللي راقية وكيف كنقولوا هماويه، وشي حاجة اللي تفكركم. يعني الانسان فين ما غادي يجبد هذاك القران يقرا فيه غادي يتفكركم، نتوما تاخذوا الاجر. اللي غيجبد السجادة يصلي فيها فوق منها غادي تفكركم، شي حاجة اللي زوينة. وداك le box بعدا غير هذيك البواطه عاطيه العين وزوينه بزاف صراحة، انا عجبتني la qualité عندهم صراحة، نبقى نشكرهم من الغدا. فتشجعوا وسيروا عندهم شوفوا هذا ال box ديال السجادة شحال زوين، وفي les couleurs يعني personnalisé، كاين ال rose، كاين ال bleu، كاين بزاف الالوان اللي زوينين على حسب الشخص واش بغيتو تعطيو للمراة او للراجل. كيف قلت لكم الانواع والاشكال ديال les cadeaux اللي عندهم مازال كاين ما يتشاف. هادو مبخرات، تقدروا تاخذوا المبخرات، وكذلك تاخذوا العود، عندهم الانواع والاشكال ديال العود. يعني بزاف ما يتقال في هاد المحل، ما غاديش تندموا اذا مشيتو. غنبقى نقولها ونعاودها لان الصراحة عجبتني la qualité عندهم بزاف بزاف. وهنايا غادي نشوفوا عاود الانواع او الاشكال الاخرى ديال les box، حتى هما زوينين بزاف، كلهم فيهم هاد المصاحف والسجادات في الالوان وفي الاشكال، كلشي زوين، كلشي qualité زوينة، كتبقى personnalisée باش تكتبوا السمية. كاين حتى des cadeaux اللي كيتحطوا في فوق البيرو، كتعرفوا هذوك كيزوقوا بهم البيرو. كاين حتى des cadeaux تقدروا تكتبوا فيهم السميات، خاصكم غير تمشيو تعلموهم او تتصلوا بهم تعلموهم شنو بغيتو، دوزو la commande ديالكم. يعني اي حاجة بغيتوها كاينه. كاينين des bracelets فيهم السميات بالعود، كاينه سرغينه حتى هي كتتباع عندهم بالعبار وكلشي. كاين كنتمنى ما نسيت شي حاجة، المهم كاين كلشي. وان شاء الله كنوعدكم بان غادي نحاول نحط لكم فيديو اخر فيه les photos، هكذا تشوفوهم عاوتاني بشكل اخر، يعني تشوفوا دوك الهدايا بشكل اخر. هادو اللي قلت لكم عليهم فيهم السميات، كتقدروا دوزوا la commande ديالكم الا بغيتو تبدلوا السميات ف c'est possible. هاد المصحف رائع الصراحة، هاد الصندوق غزال، لان فيه مصحف وبهذا الشكل الذهبي، وفيه حتى العود، يعني فيه واحد ال box ديال العود، يعني شي حاجة اللي vraiment همويه بزاف. هاد ال box فيه اجوندا الفوق ديالها بالعود، الغشا ديالها بالعود، ومع هاد الستيلو حتى هي classe بزاف. شي حاجة بصراحة عندهم شي حاجة اللي ما دايراش، شي حاجة اللي زوينة وما غتلقاوهاش partout، يعني ماشي اي محل غتلقاو فيه هاد la qualité الصراحة، ولا هاد الافكار اللي دايرين زوينين. فما نطولش عليكم الهضرة، نخليكم تفرجوا في الفيديو حتى الاخير. وكيف قلت لكم في اخر الفيديو غتلقاو المسكه الحرة، وغتلقاو سرغينه، وغتلقاو انواع ديال العود. اي حاجة بغيتو تعرفوها، بغيتو تسولوا عليها، تقدروا تواصلوا معاهم في الانستغرام اولا تمشيو عندهم sur place. غنخلي لكم les coordonnées ديالهم. وهذه ال box اللي قلت لكم فيها المصحف وفيها العود كيبقى 24 ساعة، لان كاع العطور والعود والبخور والمسك الابيض والمسك الاسود وكلشي هادشي اللي عندهم. كيبقى يعني كيبقى 24 ساعة واكثر. كاين اللي كيبقى يعني بزاف في الحوايج، في اللحم، في كلشي. هادو هما les bracelets اللي قلت لكم. المهم ما نطولش عليكم، خليكم حتى الاخير تفرجوا. ما تنساوش ديروا like وتبارطاجيو مع الناس اللي مهتمين وغادي يبغيو ياخذوا des cadeaux، surtout مع هاد راس العام. وهاد les cadeaux الصراحة كيتعطاو جميع المناسبات، ماشي ضروري غير راس العام. فما تنساوش ال partage، ونتمنى تمشيو وتشوفوا المحل وتردوا عليا الخبار. تسنوني فيديو الجاي ان شاء الله، غندير لكم جولة في محلات اخرى، وكذلك نحط لكم فيديو اخر فيه غير الصور ديال المنتجات ديال كادو هوم اللي غادي ينالوا اعجاب ديالكم ان شاء الله. هادو هما les box اللي قلت لكم، فيهم القريعات، فيهم سرغينه، فيهم الورد، فيهم العود، فيهم الزهر، كلشي اصلي، كلشي حر، يعني ما غتندموش، و les prix raisonnables. يلا خليتكم على خير، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. انتظروني فيديو قادم ان شاء الله.